أنا كنت مجهز النهاردة نتكلم في موضوع من المواضيع المهمة جدا جدا، ولكن الإعداد لقيته بيكلمني بيقول لي في مجموعة من الأسئلة ولازم نرد على الأسئلة ديت، وده أمر ضروري جدا جدا. اللي عندنا علشان برضو أصحاب الأسئلة سامعينا، والساده المشاهدين اللي عاوزين يعرفوا اي معلومه من هذه الامور يركزوا معانا شويه. انا مريضه قلب ومطلوب مني عمل دعامات وانا خايفه اعملها، مفيش نتيجه او حل في الطب البديل او عند حضرتك؟ السؤال الثاني، ابني هيجنني من النسيان وعدم التركيز، بنشرح له كتير وقليل ولكن دائم النسيان، دي مشكله برضو مهمه وكويسه جدا. السؤال الثالث، عندي ضعف جنسي بشكل عالي جدا، مع العلم أنا مريض سكر وعمري 54 عام. السؤال اللي بعد كده، الآلام تعبت منها ومنتجات كتير أو كريمات باخدها وما بتجيبش نتيجة، البعض منها يسكن وقتي ولكن المشكلة موجودة، فهو ده حل إن أنا أسكن ألم ولا إيه الحل؟ دي مجموعة من الأسئلة أنا شايف والله إنها طلعت كويسة جدا، ففضلت إن أنا أرد على الأسئلة دي، ودي تكون حلقة اليوم. القلب من الأعضاء المهمة في جسم الإنسان، بل كما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم: ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. باستقامة أو بصلاح وصحة القلب بتستقيم صحة الإنسان. المضخة الرئيسية للسائل العجيب الدم هو القلب. هذا العضو محتاج صفات خاصة به هو، وصفات في المساعدين أو الدورة الكاملة بتاعته اللي هي الأوعية الدموية من شريانية أو وريدية. القلب قد يصاب بسبب وجود بعض الأمراض الأخرى زي الضغط الدم المرتفع، زي السكر، زي ارتفاع الدهون الكبدية داخل جسم الإنسان. دي عوامل بتؤدي إلى إضعاف القلب، تضخم في القلب، مشاكل خاصة بالقلب، كذلك مشكلة الأنيميا تؤدي إلى تعب أو إتعاب القلب كما هو معروف. كل ديت أسباب تؤثر على القلب. طيب المنظومة العلاجية الآمنة والصحيحة لما أجي أتعامل مع القلب، لازم أحط الحاجات دي قدامي كده على الترابيزة أو على المكتب، وأضع حل لكل واحد من دول. لو في ضغط مرتفع هنعالجه بكيرفين، وده منتج من منتجاتنا الجميلة اللي بإذن الله بتجيب نتائج عظيمة جدا جدا. اتكلمنا قبل كده وبنكرر ان هو الضغط المرتفع مهما كان عمره، مهما كان أثره، مهما كان مستواه، بفضل الله عز وجل خلال 3 شهور بينتهي نهائيا. طيب المشكلة التانية، لو أنا عندي سكر، اتكلمنا برضو عن علاجات السكر. السكر المنتشر والكثير والثابت لدى أذهان الجميع، وده على ألسنة كثير من الأطباء إن ملوش علاج، يعني أنا آسف إن أقول لهم الكلام ده مش صح. النبي أصدق مننا كلنا، إن هو إلا وحي يوحى. كلام النبي صلى الله عليه وسلم ليس من تلقاء نفسه، ولكن هو من لدن حكيم خبير من الله عز وجل. قال صلى الله عليه وسلم: تداووا عباد الله، إن الله تعالى لم ينزل داء إلا وأنزل معه الدواء، علمه من علمه وجهله من جهله، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. طيب يعني أقصد أقول من الكلام ده إن السكر له علاج وبنعالجه بفضل الله. وقلنا قبل كده السكر له كبسولات، وبودر السكر بيعالج بفضل الله في فترة من 4 إلى 6 شهور، ينتهي إلى الأبد السكر. مش هناخد أي علاجات تانية ولا ناخد أي أدوية، أعيش حياتي بشكل طبيعي، ولكن محتاجين ننتظم مع بعض ال6 شهور دول على الشكل الصحيح والمنظومة اللي احنا بنتكلم فيها دايما، واللي بيشرفنا دايما في المركز أو بياخد من منتج من عندنا بنتابعه وبنقول له هيعمل إيه من أول ما يوصل المنتج أو من أول ما ياخد المنتج مننا. طيب لو عندي مشكلة دهون
الكبد. لازلت أتكلم في الأسباب التي تدمر القلب وتؤثر عليه. هتؤثر عليه بأن احنا ممكن نعمل عمليات قلب مفتوح أو نركب دعامات داخل القلب، وده موضوع مش سهل، ويحق للمتصلة أو للسائلة إن هي تقول أنا خايفة جدا جدا من الموضوع. طيب، النقطة الأخيرة اللي هي وجود دهون في الدم. دهون الدم أو الكوليسترول أو الدهون الثلاثية المسؤول عنها هو الكبد. يبقى لما نشط كبد وحاجة كده في الجهاز الهرموني أو خاص بالغدة النخامية كذلك والأنظمة الغذائية، يبقى هقضي تماما على مشكلة الدهون، دهون الدم أو دهون الكبد من كوليسترول ودهون ثلاثية. يبقى أنا مهدت الطريق للقلب، هيبدأ يرتاح مع بعض الأعشاب المخصوصة لتقوية خلايا القلب نفسها، ودي المهم عندنا. اللي أنا عالجت أسباب وبعالج الأساس، العنصر الأساسي بقى. أول قلب أدي بعض الأعشاب والمواد اللي هي بتعمل ليونة في الأوعية الدموية، لأن عندي تصلب الأوعية الدموية مرض مشكلة كبيرة جدا بيؤدي إلى إضعاف القلب ويدخل إنسان فعلا في مشكلة اللي هي الدعامات، تركيب دعامات أو عمليات القلب المفتوح، لأن تصلب الأوعية الدموية بيؤدي إلى ترسيب للدهون على جدار الشرايين من الداخل والأوردة، وعليه بتحدث المشكلة. مشكلة القلب يا جماعة الرئيسية إن الوعاء الدموي إن كان شرياني أو وريدي، وخصوصا الشرايين، بتضيق، معدل الضخ فيها بيزيد، فبتؤدي إلى رد فعل على عضلة القلب المضخة. المهم الأسباب وأصل المشكلة بنتعامل معاه، هو ده الصح الطب الناجح، إننا نتعامل مع سبب المشكلة دائما. وده للأسف إن الطب الحديث فاشل في علاج أمراض القلب. هو أنا نركب دعامة أو أعمل قلب مفتوح علشان أسلك أو أغير اتجاه الدم المغذي لعضلة القلب؟ ده أنا مش شايفه حل نهائي، لأن كتير بيجيلي يقول لي أنا مركب دعامة واثنين وثلاثة وأربعة وتعبت تاني والقلب تعبني ومطلوب أركب دعامات تاني وأشيل الدعامات القديمة وأركب جديد. لأن هو المشكلة يا جماعة اللي أنا حكيتهم، وجود سكر هيزود الترسبات على جدران الأوعية الدموية، الضغط المرتفع هيأثر على عضلة القلب لأن بيضيق المضخات، وهيأثر عفوا هيضيق الأوعية الدموية، هيأثر على عضلة القلب وخلايا القلب نفسها بإحداث تضخم. المشكلة الثالثة اللي هي وجود دهون، كل ده بيقفل. هو الجلطة القلبية عبارة عن إيه؟ ما احنا لما نيجي نسأل، وقعدت أنا مع مجموعة كبيرة جدا من أعلى مستويات علمية في مصر والعالم العربي، الجلطة عبارة عن إيه؟ لقيتها دهون تجمدت وتجمعت وتكونت، فعملت لي ما يسمى بالجلطة، قفلت الشريان، قفلت الوعاء الدموي. طيب هم بيعملوا ايه في الدعامات؟ بيحاولوا ان هم بحاجه زي السناره بيشدوها يسحبوها، ودي مرهق جدا. طيب انت شلت لي ده، لا انا عاوز اشيل السبب. يعني هناك طرق علاجيه سهله، ودي اللي ربنا وفقنا لها وصلنا لها، ان انا بسهوله خالص من خلال بعض الاعشاب اللي اخدها تدوب لي الجلطه وتعمل قوه في جدار الوعاء الدموي، وعليه تنتهي المشكلة تماما إلى الأبد بفضل الله عز وجل. عملنا عسل وأعشاب وبودر، مجموعة متكاملة بتقضي تماما على مشكلة أو على جميع مشاكل القلب، مع الأساس في العلاج على أسباب الإصابة بمرض القلب أو بأمراض القلب عموما. الموضوع مش صعب، ولكن محتاجين نركز شوية. النتيجة من أول أسبوع. لو عندك هتركب دعامات او تعمل قلب مفتوح، انا بقول لك خد المجموعه ديت، وثق تماما ان ربنا هيجعلنا او يعني قدرنا ان احنا نكون سبب جيد لانهاء هذه المشكله. تنتهي المشكله، فمش هنركب دعامات ولا نعمل عمليات قلب مفتوح، وطبعا بتكلف كتير جدا جدا. والمشكله الكبيره ان صاحبها ان كان في دعامات بيحس دايما بان في جسم غريب داخل جسمه، بتاثر احيانا بالبرد او نزلات البرد عموما بتاثر في الموضوع. اللي طبعا الناس اللي عملوا قلب مفتوح معلش يعني شق الصدر لم يسلم منه الا النبي صلى الله عليه وسلم. فكانت اولى او اول عمليه قلب مفتوح كانت لنبينا صلى الله عليه وسلم، ولها صوره مخصوصه، ألم نشرح لك صدرك.
ولكن أجرى العملية ملائكة من عند الله برعاية وتحت سمع وبصر الله عز وجل، وهي عملية من نوع خاص لإنسان من نوع خاص هو سيد الخلق محمد صلى الله عليه وسلم. فبقول إن شاء الله من النهاردة ما نقلقش ولا نخاف من أمراض القلب. مجموعة دكتور بحر لعلاج القلب قادرة بفضل الله عز وجل إن هي تنهي المشكلة.